السلام عليكم ورحمة الله. حبايبي المتابعين الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا فيكم. أهم سبب حتى تنجح هو عدم اليأس والمحاولة والتكرار والصبر. أهم شيء الصبر، وإنك تبحث عن أخطائك. أنا دايما بحاول أصلح أخطائي، ودايما بحاول أشوف فين الغلط وألحق الغلط وأصلح غلطي لحتى أقدر أقدمكم المحتوى بأفضل الإمكانيات المتاحة. فأرجوكم سامحوني على أي تقصير بتشوفوه عندي في الفيديوهات، فكل شيء عم أقدمه حسب الإمكانيات المتاحة بين إيدي. خلونا ندخل في الموضوع. شو رأيكم نغوص ونسبح في الخيال ونتخيل أنه البشر انقرضوا فجأة؟ يا ترى شو ممكن يصير في الأرض من بعد ما ينقرضوا البشر؟ شو ممكن يصير بالتطور التكنولوجي اللي وصلنا له، الصناعات، الحضارة اللي بنيناها؟ شو ممكن يصير بهالحيوانات، الطبيعة؟ على هالأرض عاش الإنسان وبنى حضارات وممالك وإمبراطوريات كبيرة. بقوته وذكائه قدر يسيطر على الغابات، البحار، المحيطات، الصحاري، قدر يوصل للجبال، طلع على الفضاء، نشر أقماره الصناعية. طيب شو ممكن يصير في هالأرض يا ترى لو اختفينا فجأة؟ في كتير من العلماء والباحثين اهتموا بهالأمر وتوقعوا أن ممكن يحصل الأمور رح نذكرها حاليا بهالفيديو. حسب تقديرات العلماء، محطات الطاقة الكهربائية رح تتوقف بالكامل بعد عدة ساعات بسبب عدم وجود عمال أو مدراء أو فنيين لصيانة وإدارة هالمحطات. أما محطات الكهرباء اللي مقامة على السدود ممكن توقف بعد سنة أو سنتين. أما ألواح الطاقة الشمسية هي تعتبر من الطاقة المتجددة، ولكن بعد عدة أيام رح تتوقف نهائيا بسبب أن الأتربة تراكمت على هالألواح عنفات الرياح، أو مثل ما بسموها طواحين الهواء. متوقع أن توقف لما بينشف الزيت أو الشحوم اللي بتساعد على دوران المراوح. بعد عدة أيام كل محطات المترو رح تغرق بسبب أنه مضخات المياه اللي بتساعد على ضخ المياه الجوفية اللي موجودة داخل المحطات رح تتوقف بشكل كامل بسبب أنه ما في لا عمال ولا مهندسين ليشرفوا على هالمضخات. وللأسف الحيوانات الأليفة أو الحيوانات المحبوسة في المزارع متوقع أن الأغلب رح يموت بسبب الجوع، وإذا قدروا يطلعوا رح يشوفوا قدامهم جيوش من الحيوانات المفترسة. يعني الأرض رح تخسر ملايين الأبقار ومليارات من الطيور والدجاج وحيوانات المزارع اللي بنعرفها، ما عدا طبعا القطط الأليفة. واللي رح يبقى عايش من هالحيوانات سواء كان أليف أو مفترس رح يتعرض لأكبر عملية إبادة من الأشعة النووية ضمن النظام المبني عليه محطات الطاقة النووية. في حال عدم وجود من يدير هالمحطة هاي، المحطة بشكل أوتوماتيكي بترجع لوضع الأمان. تتذكروا نحن سابقا تكلمنا عن موضوع محطات الطاقة النووية، ووضع الأمان هو الاعتماد على مياه التبريد لحتى يوقف عملية التفاعل أو يخفف من عملية التفاعل. ولكن مياه التبريد رح يجي وقت وتتبخر مياه التبريد أو رح تنشف مياه التبريد، فهالسبب رح تنفجر محطات الطاقة النووية، ورح يكون أكبر كارثة بتهدد حياة الحيوانات من بعد البشر. بعد حوالي 6 شهور الطبيعة رح ترجع تقدر تسيطر على الوضع، رح تحاول تنقص من كمية الكربون الموجود في الهواء وتحاول تسيطر على الإشعاعات النووية. وبعد حوالي سنة الأقمار الصناعية الموجودة في الفضاء رح تبدأ تتساقط. أما بعد حوالي 20 سنة كل الطرقات اللي بنعرفها رح تبدأ تتغطى بغطاء من النباتات والأعشاب. أما بعد حوالي 100 سنة الأبراج والهياكل المعدنية العملاقة رح تبدأ تتساقط بسبب عدم الصيانة، بسبب الصدأ. ممكن تنهار السدود بعد حوالي 200 سنة بسبب أن السد بيكون مبني من خرسانة إسمنتية قوية جدا ومبني باحترافية كبيرة جدا. الشعب المرجانية بالبحار والمحيطات رح ترجع تنمو. كتير من الأسماك اللي كانت مهددة بالانقراض رح ترجع تتكاثر. بعد حوالي 1000 سنة كتير من المباني اللي نحن بنعرفها رح تختفي إما تحت الرمال أو تحت البحار. وبعد حوالي 10,000 سنة ما راح يبقى من آثارنا وحضاراتنا إلا الشيء اللي صنعناه من الحجر مثل الأهرامات العظيمة وسور الصين العظيم. وبعد حوالي 50,000 سنة ما راح يبقى شيء من ذكريات البشر إلا شوية بلاستيك أو شوية نفايات نووية. طبعا ما بنعرف ليش في علماء متخصصين قرروا يبحثوا في هالموضوع. هل يا ترى كان الهدف نبحث على مكان آخر غير الأرض، أم الهدف إنه يوصلوا لنا فكرة أو رسالة نحن شو عملنا في الأرض، أو إنه يوصلوا فكرة أو رسالة كيف يا ترى رح تكون الأرض من بعدنا؟ هل يا ترى العلماء حابين يوصلوا فكرة إنه أنتم يا بشر سبب دمار الأرض، سبب ثقب الأوزون، التغير المناخي، انقراض الحيوانات، التصحر، حرائق الغابات؟ يا ريت تشاركونا بآرائكم عن هالموضوع. شكرا كتير لمتابعتكم، إلى اللقاء.